يسعد لي اوقاتكم من وين ما كنتوا عم بتتابعوني. حبيت يكون البداية بهذا المنظر اللي كتير حلو. صباحكم ورد. طبعا نحن اليوم عطلة، فحبينا نحن والانسات نروح مشوار على دركوش، بس نحن وعلى الطريق شفت هذا المنظر اللي كتير حلو وكتير بجنن، فحبيت تكون بداية هون. يسعد لي اوقاتكم من وين ما كنتوا عم بتتابعوني. اذا كنتوا جداد بالقناة ما تنسوا تحطوا لي like، share، subscribe لحتى تكونوا جزء من عيلتي اللي كتير بحبها. وهلا نحن وصلنا لهون على مطعم ومنتزه عين السخنة ترحب بنا. ويلا هلا لحتى اورجيكم المدخل كيف، ورجيكم الاجواء، ورجيكم القعدة، شو رح ناكل، ونهارنا كيف رح يكون خطوة بخطوة. تمام. اول شي هون نحن بمنطقة اسمها دركوش، المطعم اسمه عين السخنة. شوفوا الخضار، شوفوا قد ايه حلو، شايفين؟ سبحان الله، شايفين الاجواء. طبعا في قعدة تحت، شايفين، ومي ونهر هيك بتجنن القعدة. بس هلا حورجيكم لقطات لقطات. طبعا شوب ما بتتخيلوا شقد شوب. شوفوا هون قد ايه حلو، في قسم للاطفال، في العاب وفي اشياء وحاجات تجنن. بصوا هدول العاب للاطفال، اذا حدا اجى ومعه طفل فيه يلعب هون. تمام. هلا حورجيكم القعدة اللي نحن قاعدين فيها تحت، بس حورجيكم. شوفوا كيف كله هيك اجواء، اجواء لذيذة. شوفوا هون، بصوا هيدي القعدة كتير حلوة هون، في وما في شمس، والقعدة كتير حلوة ليك، والخضار هون. هلا حورجيكم الإطلالة اللي برا. okay، شوفوا الإطلالة على النهر دغري، وشوفوا هونيك الخضار، شوفوا الجبل. عن جد هون الواحد وقت بده ياكل قعدة كتير حلوة. طبعا نحن جايين بكير فلهيك ما كتير في ناس، ومع ذلك في مدرسة التقينا معهم كمان عاملين رحلة، بس نحن رحلة بلا طلاب. هونيك الرحلة اللي عاملينها هن بطلاب. تمام. شوفوا السقف، بصوا كتير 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 القعدة حلوة. هلا حورجيكم وين نحن قاعدين نحن والانسات. هلا حانزل من الدرج، طبعا هي كذا طابق وكل طابق له قسم على طرف فيه اشخاص. القسم اللي هون فيه رحله، نحن بالقسم اللي هون لانه نحن انسات بس بلا طلاب مثل ما قلت لكم، كرمال يعني اهدى اروق وهيك. فشوفوا هون القعدة، شايفين نفس اطلالة فوق، بس هون الطابق اللي اقل. ايه هلا نحن باول طابق، فنحن قاعدين هون جنب المي دغري. هلا نحن وصلنا على طاولتنا وهي الاطلاله عنا، شوفوا ما احلاها. طبعا نحن مثل ما قلت لكم باول قسم. ليش ما ظنيت؟ طبعا هون في نهر، okay، في سمك، بس ما بعرف اذا رح تبين شي سمكة من هدول السمكات. هيك سمكات بيكونوا صغنطوطين، بس ما بعرف اذا رح يبينوا، بس انا عببرم يعني، ايه عببرم لكم على سمكات حلوة. بس هون نحن على نهر العاصي، نهر العاصي معروف انه في سمك وحاجات وهيك. فشوفوا هون القعدة قد ايه حلوة، شوفوا قد ايه لذيذة، شوفوا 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 كتير الاجواء حلوة يعني. تمام. ونضيف ونضيف. وانا بصراحة جعبالي ارجل، الي زمان ما ارجلت، بس اليوم يعني حابة اخربها يعني. okay هيك يعني. ف بس شوفوا قد ايه القعدة حلوة. اذا وصلتوا لهون ما تنسوا تحطوا لي like، share، subscribe لحتى تكونوا جزء من عيلتي اللي كتير بحبها على يوتيوب. وهلا خليني اورجيكم الفقرات الثانية. باعتبار شوب بدل القهوة طلبنا بوظة لأنه جد كتير شوب. بصوا كمان هيدي بوظة مشكلة بلا شوكولا، كمان نحافظ على ال diet. ضمن هالأجواء الحلوة وبعد صحن البوظة صار شو بدها؟ أرجيلي. شوف الأجواء، شوف هالأرجيلي ما أحلاها، نحاس غير شكل. طلبتها هالمرة بولو. تمام. أنا بحب الأرجيلي البولو وبحب ال lady، فبأرجل التنتين، بس ما في lady هون فطلبت بولو. وهيك غدانا اليوم. بصوا انا ايش طلبت، طلبت crispy وطلبت فتوش مشان diet، يعني مشان تعرفوا. هيك غدانا لليوم مع الانسات. كثير الاجواء حلوه. انا حاطط وحده ثنتين. هدول الشباب. وهلا جينا لمنطقة تانية بنفس دركوش طبعا، بس هذا المطعم اسمه الجزيرة لأنه هونيك صار شوب كتير، فهون أبرد والقعدة حلوة. هلا بورجيكم وين قعدنا. شوفوا القعدة شقد حلوة، طبعا زحمة بس قعدنا فوق. شوفوا الأجواء هون على الشارع العام من الميل الثاني والميل هذا. شوفوا النهر ما أحلى، شايفين الإطلالة، شايفين البيوت ما شاء الله. إن شاء الله تكونوا مبسوطين مثل ما أنا مبسوطة بالأجواء اللي عم بورجيكم إياها. شوفوا هونيك، شايفين النهر، شايفين النهر قد إيه حلو، سبحان الله. حطوا لي like ما تنسوا. هاي بعد ما انتقلنا للمطعم الثاني، هاي أجواء القعدة. بصوا الجمال. طبعا أنا سكتت كل الأنسات بس لأخذ هاي اللقطة السريعة، والأرجيلة لسه ما إلها فحم، بس حبيت أصور لكم. إذا وصلتوا لهون ما تنسوا تحطوا لي like، بحبكم كثير. وبعد هالنهار بدها نهاية قهوة رهيبة. وهي فنجان القهوة مع هالخضار وهالمنظر اللي بجنن غير شكل. وبهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو ولنهاية المشوار كمان. رجعنا قبل ما تعتم الدنيا، هيدا أولا. ثانيا أنا بعترف إنه مقصرة بالفيديوهات الطويلة بالفترة الماضية كتير كتير كتير، وحقكم علي كتير. وصلتني كومنتات إنه ما عم تنزلي لنا، شو القصة هيك، sorry يعني، بس إنه كتير كنت مضغوطة بالشغل. okay، هي النقطة الأولى. النقطة الثانية، فيديوهات الشورت ما مقصرة أبدا، عم بينزل يعني مرتين ثلاثة بالنهار. okay، واللي عم بيصير إنه فيديوهات الشورت سريعة بالتصوير، سريعة باختيار الصوت، ف وأخذت إيدي أكتر، بينما الفيديوهات الطويلة بين المونتاج ونشيل الصوت وطبق صوت وهيك، فبياخدوا معي وقت طويل، فلهيك بستسهل فيديوهات الشورت. إن شاء الله يكون عم يوصلكم الإشعار مني لما بنزل فيديوهات شورت أو فيديوهات طويلة. تمام، على كل حال الفترة القادمة إن شاء الله حضرت لكم أفكار وديكورات بتجنن. تمام، الديكورات اللي راح تشوفوها حتغفر لي هالغيبة. okay، المهم بحبكم كتير، وإذا وصلتوا لهون ما تنسوا تحطوا لي like، share، subscribe لحتى تكونوا جزء من عيلتي اللي كتير بحبها على يوتيوب. بشوفكم وين وإمتى بالفيديو القادم إن شاء الله.